ثم مدرب جديد. على ذكر خرجت كلمة في الفيسبوك اللي الممرن المنتخب الوطني استقال. احنا الممرن المنتخب الوطني وفاء العقد نتاعو نهاية كاس افريقيا، ما عندناش حتى ممرن استقال، يعني عقد مع المنتخب مع الممرن وفاء مع نهاية كاس افريقيا، ما عندناش ممرن، لكن قادم الايام باش يجتمع، لا باش يكون تونسي ان شاء الله، وباش نعلنوا على اسمه في قادم الايام ان شاء الله.